السلام عليكم. أحاديث صحيحة في أفعال قبيحة يفعلنها النساء، يعني هذا تحذير نبوي للنساء جميعا. فالتصرفات خاص يهجروها، خاص يتركوها، خاص يتوبوا الله عز وجل منها. أولا يكفرن العشير، ثانيا يكثرن الشكات أو الشكاية، ويسوفن الخير، ويكثرن اللعنة والطعن والسب والشتم. يكفرن العشير واخا تحسن بها حياتك كاملة، الا واحد النهار تقلقات وما عجبهاش التصرف ديالك تقدر تكفر الاحسان ديالك والمعاشره ديالك طيلة الحياة معها. يسوفنا الخير، تبغي توريها الخير ولا كتقول لها على شي اعمال ديال الخير فتؤجلها، كتبغيش ديرها في الحين، دائما تسوف المراة. يكثرن الشكات، كيتشكاو بزاف من صحتهم، من وقتهم، من مالهم، من ازواجهم. وهاد الصفات خاص النساء يتركوها عاجلا.